وعدت يوما بالطلي. وعدت يوما بالطلي من صاحب التفضل، على عشاء حافل في ليل يوم أليلي، حتى أذوق مطعما بطعمه المكلل. فجئته مهرولا وصرت وسط المحفل، وقد رأيت فرحة على الوجوه تعتلي. فصافحوا وأفصحوا وصحصحوا للقبل، وأنشدوني يا هلا يا لالالي يا للي، يا ضيفنا لو زرتنا لتدركن ما يلي، أنا ضيوف عندكم وأنت رب المنزل. يا ابن الشريم مرحبا في مرحب رحب السلي، وقد شممت طبخة بالفلفل المفلل، تشدني بنكهة شديدة التغلغل. فجاءنا بقهوة تفوح بالقرنفل، ونبت تمر خصلي خلاص خالص خلي، فذقت منه ذوقة من المذاق المذهل. وقد دعا لسفرة تدعو إلى التأمل، بها الخروف خانع قد انحنى من الغلي، فصار مثل عاجز جثى من التذلل، من فوقه لفافة قد زملوه للصل، بقرص بر بره أبر بر برلي، والرز رز معدتي رزا كرز الكابل. وقلقلوا مقلقلا قلقل من مقلقل قلقله، فقال قل قولك في المقلقل، فقلتها مقلقلا قلقل ولا تقللي. وفي الجريش طعمة وشبعة للآكل، نسيغه بلذة من طيب هذا المأكل. وفي الإدام بلغة بطعمه المفضل، وقد أتوا بخبزة من بر بعل قد صلي، تفردوا بصنعها محاطة بالعسل. فقلت جاء مطلبي وذاك لا فليس لي، وقدموا لي سمكا ونوعه من ناجلي، ومد لي سنبوسة لماعة من القلي. فخفت من دهونها والدهن داء منبلي، ومعدتي حميتها بحمية التقلل، من كل دهن فاتك فتكا كفتك الكلكل. رددتها وقلت لا، فالدهن سهم المقتل. ونوعوا فواكها خلت من السفرجل، وفي الحلا كرامة كريمة الكرامل، وقد جلى جل الذي جلى من الحلاجل. وفي الختام أحضروا لبعضنا علي، أكلت قسطا كاملا فكاد البطن يمتلي. جزى الإله من دعا إلى العشاء الأشعل، جزاء خير خيره أخير خير أخيلي. فهذه قصيدة مصاغة من الحلي، شبهتها بقوله صوت صفير البلبل، للأصمعي قالها منذ الزمان الأول، أقول في مطلعها وعدت يوما بالطلي.